احوالي، اخبار بنات، شلونكم؟ زينين؟ مثل ما قلنا لكم راح نسوي فقرة لو خيروك. يلا هسه نبدا بيها. لو خيروك. لا، انا راح ابدا. سجاد، لو خيروك تاكل بصل لو تضرب لو تاكل ثوم، ايش تختار؟ شوف هذا، ايش تختار هسه؟ بصل لو ثوم؟ بصل. يلا يلا، هسه نروح نجيب بصل ونجي. يلا نجيب هسه راح يجي. خدرت شوي بين ما يجي. ما هو راح يتحداني، راح يقول لي، هو راح يتحديني تحديات صعبة، ما ادري ليش. قال لي لو خيرك تكسر ايدك بالطابوقة تكسرها لو زي شعرك. عمي هاي وين نلاقيها؟ هاي ذاك اليوم. يلا اجي هذا، اجي هذا. اشوف يعطيني. شوف هاي بصل، هذا بصل. شوف. لا لا، انا اقول بصل. يلا اكله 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 كله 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 بلع. شوفوا. تعال على الباعون مشاهدين. شوفوا بعد كل، بعد كل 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 كل. حار شلونه؟ حار. يلا هسه بعد هو يقول له خير. يلا قول لي. بعد هسه دوري حباي. لو خيروك اصفك راسي، لو خيروك انت ادفعك هيك. صف راسي. وقع وقع الله عليك. يلا. يلا هسه اقول له خيرك. سجاد، لو خيروك تشرب زاهي لو اضربك 9 شلاليق. 9 شلاليق. حط نفسك. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. سوينا 9. يلا اسوي. لو خيروك تمشي من الدرج هسه، لو خيروك تمشي من الدرج من هنا لهيك. يلا لو خيروك تمشي من الدرج، لو خيروك اضربك 100 جلاليق. تمشي من الدرج. يلا الدرج انا صعدي فوق. راح يوقع. مشاهد مشهد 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 مشهد. شوفوا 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 شوفوا. أول أول نزل نزل بعد. شوفوا اللي جوا. أبغى حيت اليوم أتسلق من الدرج، واليوم اليوم نفضل بنات معنا. اليوم ما نفضل معنا بنات، اليوم أريد وأنتم بناتي حكون لا خيراك. يا سامر نخرج نخرج 200 شلة. لا بعد لو أقول لك إنك 3 مرات. لا 100 شلة 100 100 يا والله. طلع 10 10 300. يا أقول لك مرتين مرتين. شوف 1 طبعا واحدة على الصفحة وواحدة على الصفحة. شو ودي؟ يلا قبل هو محرك أو محرك. يلا لا خيروك. بعد ها؟ بعد ذاك يلا. لا خيروك عندي شغل اثنين. لا خيروك تدفعك. خذ. لا لا لا، لا خيروك تمشي للدرج تصعد. لا لا أدفعك من هناك. ادفعك. باعوا شوف شلون وقع، باعوا الحقيقة. خلينا يلا تعال خلينا يلا عارف يلا. طبعا راح نعرفكم على المصورة سارة. شلونكم؟ اخت هذا القزم اخت. يلا راح ادفع مرة ثانية. يلا وخر. ويلي شفتوا؟ كسرت. إذا حتى لا خيرات تقطم ايدك بالطابوقة. لا خيرات تضرب ايدك بالطابوقة. لو ما تمثل. لو بعد ما تمثل ابد وياي. اها اضرب ايدي بالطابوقة. تعال يلا. كذبي. طبعا هو كذب، شو يسوي؟ حاطين هنا. والله كذب قشمر فيه. يلا يلا اسألني لو خيرك. يا لو خيرك اضربك تسيت لا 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 اضربك 90 شلاق. لا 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 سهلة الدرجة نسيت. شلونكم اليوم؟ لا خيراك حي سوي له. لا خيراك هسه اجي اقلبك. لا خيراك صوري ببطنك صوري. لا خيراك حيدر هيجي اللحظة. لا خيراك اضربك 150 ببطنك. يلا ادفعني. باعونا. يلا سلي لو خيروك. تعال اليوم اموتك، اليوم اخليك تبكي. لو خيروك الفرك 3 افرات ببطنك. لو ايش ادفعك على وجهك. لا لو توقع مني. لو اضربك 90، لو اضربك 90 لا لو اقول لك ذا 90 والله 90 و90. يلا 90 هيك. لا ما خلت المشاهدين يحسبون، انتم تحسبون، احنا ما علينا، بس اضرب شالق واغير. واللي كتبوا لنا بالتعليقات ايش كيف شلاق. 1 2 لا تحسبي، لا تحسبي، 3 خلي المتابعين يحسبون. تعالي خلي المتابعين. خلي المتابعين يحسبون. هاي استوى تعبت، حسيت احس مش كم واحد.